الاخوان كما كتشوفوا اليوم عاوتاني تلاقينا مع الاخ الحب واللي هو طرح عليا واحد السؤال، قال لي شوف حنا ما نخليوش المتابعين ديالنا بلاش، نوريو لهم شويه من الطبيعه، شويه من المناظر ديال دور لهم تليفون باش يشوفوا شويه عليك على التليفون. شوف فيلم ما تحس بلي راك يعني مزعزع ولا مريض واحد شويه يخرج للطبيعه نيجي مع خويا ودير شي كليسه مع شي عشيرك اللي هو عشيرك باش نيت ماشي داك النفاق تمشي معاه ما تتحمل، سير معاه شي فين تعرفوا ان قلبه فهمتي تترتاح معاه، سير كتمشي شي بلاصه قول تمنظر ليا مع راسك قول علاش كيصفغينا لا الكوجنس تتفضل اي حاجه ناقشه